أسعد الله مساءكم بالخير متابعي الأوفياء. أتمنى أن يكون الجميع بخير وفي أحسن الأحوال. اليوم جبت لكم واحد الوصفة رائعة ومضمونة، وصفة من التراث المغربي الأصيل، وصفة الأجداد لعلاج السعال الحاد وطرد البلغم وتنقية الصدر. وقبل ما نبداو، إذا كانت أول زيارة لكم للقناة أتمنى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله، ولتعم الفائدة، ولا تبخلوا علينا باللايكات لدعم القناة واستمرارها. ودابا بعد نبداو على بركة الله. بالنسبة لهذه الوصفة المكون الرئيسي ديالها هو الكمون البلدي كما تشوفوا. قربوا لكم. قبل الاستعمال نقوم بتنقية الكمون وطحنه. قمنا بالتنقية وطحنه في مطحنة كهربائية. الرائحة ديالو رائحة رائعة لأنه باقي جديد. قبل ما نبداو لازم نتعرفوا على فوائد ديال هذا الكمون. يحتوي على عناصر مهمة لصحة وسلامة الجهاز التنفسي مثل الكافيين ومضادات الأكسدة، وله تأثير إيجابي على الجهاز التنفسي ككل. والأهم أنه من ضمن العلاجات الشعبية السريعة المفعول، والتي لم يذكر عنه أي مضاعفات. يعني ناخذ هذه الوصفة وحنا مرتاحين، ما كاينش شي خطورة نهائيا. وصفة رائعة. يساعد كذلك على فتح الشعب الهوائية في الرئتين وطرد البلغم المسبب للسعال. يحمي الجسم من الإصابة بالكثير من الأمراض، وخاصة مرض الأنفلونزا ونزلات البرد، وذلك بسبب احتوائه على مضادات الالتهابات ومطهر للجسم. يعالج مشاكل الجهاز التنفسي كالسعال، الربو، ضيق التنفس، أوجاع الصدر. يعالج التهابات الحلق والحنجرة. يطرد البلغم من الرئتين. يرفع مناعة الجسم ضد أمراض الجهاز التنفسي. بما أننا عرفنا هذه الفوائد كاملة للكمون، دابا بعد نبداو على بركة الله طريقة التحضير هذه الوصفة. يجب أولا الالتزام بالمقادير. تناخذ مقدار ملعقة كبيرة من الكمون كما تشوفوا، ملعقة كبيرة من الكمون مطحون. ونأخذ زيت الزيتون، نأخذ ملعقتين من زيت الزيتون. الملعقة الأولى، الملعقة الثانية. نقوم بتحريك الخليط حتى يصبح متجانس. نحركه مزيان، نحركه مزيان حتى يصبح خليط كما تشوفوا، يصبح خليط متجانس. بالنسبة لطريقة الاستعمال، هذا الخليط يؤخذ بالليل يعني قبل النوم، ويجب يجب التدفئة على هذه الوصفة، يعني تغطية مزيان، ويجب التعرق كذلك على هذه الوصفة. وإن شاء الله يعني وصفة رائعة ووصفة مضمونة 100%، ونتائجها فعالة في محاربة السعال الحاد، وكذلك في طرد البلغم وفي تنقية الجهاز التنفسي. إن شاء الله بالصحة والسلامة. وتنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم اللي تنتلقى، وتنشكر المتابعين.
وتنتمنى لكم يعني النجاح كذلك نتوما في الحياة اليومية ديالكم. وشكرا بزاف على المتابعة، وأمسية سعيدة بالصحة والسلامة إن شاء الله.